السلام عليكم، مساكم صوتكم بخير. رجعت لكم بمقطع جديد. مقطع اليوم يا شباب ماينكرافت بالعالم الاسطوري. طبعا شباب لا تنسون اللايك والاشتراك، استمتعوا. okay يا شباب، بسم الله، خلينا نشوف بيتنا يا شباب. شوفوا هذا الطابق الفوق، شوفوا شباب، شوفوا الاطلالة، شوفوا wow. هذيك سيارتنا شباب، هسه راح ننزل نشوفها. وطبعا تعالوا نشوف الطابق الارضي. شوفوا شباب، هنا طاولة الطعام، نقعد هنا وناكل. شوفوا هنا شباب المطبخ، نحضر الاشياء، الاكل نجهزه. شوف هنا chest ب juice، ناخذ لنا واحد. شوف شباب هنا المدفأة، شوف شلون اسطورية شباب. شوف شباب، هذا بيتي الاسطوري. okay تعالوا نطلع برا ونشوف. شوفوا شباب هنا هاي سيارتنا المتواضعة، هسه ناخذ فرة بيها شباب. شوفوا هذا الخروف، wow. لا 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 لا، راح يتعمل، راح يقتلنا. لا لا، الشاقة الشاقة الشاقة، والله اتشاقة، عوفني عوفني. لا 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 شباب، زومبي. لا شباب ما يعوفني هذا. لا شباب لا، راح اموت. لا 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 شباب، يجي وراي شباب. لا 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 شباب، okay زين عافني، اسف اسف اسف، بعد ما اعيدها. شوفوا شباب هنا المزارع، شوفوا هنا جاي يشتغل. هنا شباب الحظيرة، تعالوا خلينا ندخل جوا. شوف شباب هنا البقر شباب، شوف هذا كيف جالسة. والله شو تعال ما نقدر شباب. شوف هذا شباب ثور. what شباب، شوف شنو هاد. oh my god، لا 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 شباب، خلينا نصعد فوق نشوف شنو موجود. okay طبعا شباب، فوق موجود اكل مثل ما جاي تشوفون شباب. بوب ما يصير، ما يصير، انتبه. شوف شباب هذا يعزف على اجواء الاسطورية. خلنا ننام ونصحى الصبح. okay شباب نروح لغرفتنا ننام. okay شباب يا الله، قعدنا اليوم الثاني. خلينا نفتح الباب ننزل نستكشف. شوفوا شباب هنا الباع شباب، باع الكلب. ول لا مسكين مسكين مسكين، انا اسف. تعال تعال ارجع، تعال ارجع، ما قلت لك بعد. شباب شوف هذا الخنزير، شوف شكله شباب، يختلف على ماينكرافت العادية. شباب هنا حظيرة الدجاج، شوفوا اشكالهم اسطورية والله. لحظة لحظة خلينا ندخل لهم. شوفوا شباب اشكالهم. شباب نذبح وحدة. okay بسم الله. بيو بيو بيو، يموتون ولا لا؟ okay شباب اعطونا لحم عادي، ما يحتاج نقتلهم. شوفوا هذا شباب الديج. تعال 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 تعال، وين رايح؟ تعال تعال تعال، ما تروح ما تروح ما تروح، تعال حبيبي تعال تعال. وين هذا شباب؟ شفتوا شو خاتل؟ لا شباب هسه احنا ناخذ فرة بالعالم بسيارتنا الاسطورية. شوفوا يا شباب، بسم الله، جاهزين؟ okay بسم الله. بيو. ولا لا منا. Okay شباب، نتمشى ونشوف المناظر الحلوة بعالمي الاسطوري. طبعا شوفوا شباب، هنا مخلين السور حتى ما حد يدخل. Wow، تعال تعال خلينا ندخل. شوف هاي السيارة، oh my God. تعال تعال خلينا نفوت. Wow، what، شوفوا شباب، شباب هاي فيلا اسطورية. شوف هنا طاولة الطعام. What، هذول العمال اللي بالقصر. Oh my God، اسف اسف اسف. تعالوا نشوف هنا. Wow شباب، اسطوري والله. شوفوا شباب، هلا هلا هلا. شوف شباب هذا المسبح، هنا نقعد شباب، اسطورية الجلسة. وهذا الزرع، هاي الأضوية، هنا البخار، الساونا. شباب شو هنا الجلسة مال الملوك حرفيا. Okay شباب، بعد نستكشف. اكو طابق ثاني؟ لا لا، اكو شباب، اكو طابق ثاني. Oh my God، تعال تعال خلينا نصعد. Wow شباب، خلينا نفوت منه. Oh my God، 3 طوابق. هذا الحمام شباب. هذا السرير. والله شباب العالم اسطوري. وي okay، شوف هنا شباب، همينة مسبح برا خارجي. تعال حبيبي، تعال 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 تعال. سيارتي وين؟ احكي جاك، سيارتي وين؟ شو سيارتي ضاعت حرفيا. اكيد هو سرقها. لا لا امزح شباب، انا حسرق السيارة البرتقالية. Oh my God شباب، يلا شباب خلينا نطلع، خلينا نطلع، خلينا نطلع بسرعة. Okay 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 okay. Okay شباب، وصلنا لمزرعتنا. نصعد غرفتنا نروح ننام. واحد اثنين ثلاثة، خلونا نروح. وبس شباب، وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون اللايك والاشتراك، ومع السلامة.